Surprise, motherfucker. Yeah. رجعت الميكا. Yeah. بلا مقدمات راح ندخل direct في الميت، في ال beef هذا راك محطم، القوة تاعك لا تفيد. الظهور تاعي في الراب من اول العلامات الكبرى. الراب زكي تاعكم جاي نمحي عن ابيه بكره. انت هو المقصود في اللقطة تاع l'apprenti، وانا هو البهلول اللي بزاف يحلب فيك يا بنتي. كون نحكيو على الرجلة ميمي ارجل منك بالتعدي، وانت المفعول به وانايا فعل متعدي. درت 11 دقيقة راح يجري دار 12 ونص، ال track تاعو ظهر فوتوكوبي على ال11. ملي بدا ال beef وانا نكلاشي هو يسربي فاتهامات بين بايدك سارق في الراب دي zéro فعلامات. هو عاصر روح وانا مدوبلي marche arrière، كل ما نكلاشيه يريبوندي لي بال arrière. راب كي كاطو العيد وانت كليتي غير المحروق. روح خرجت من الظهرة تاع ال féminisme دافع على الحقوق. راك تبع فيا كيما الكلب تاع تين، كل ما يحب يفرد beef يلقى روحو مفانتي. تخيلتي الكعبة الزرقاء كي تلاقيتي بمورفيوس. درت track طويل دار track طويل، درت خمس سويتشات دار خمس سويتشات. روح copie من واحد اخر اني لبس لك النويزات. هز راسك لفوق اسلام هب النيسك عليك، عييت نفهمو باللي ال niveau بزاف قوي عليك. وش بيك دركار بيخي قلتي ال beef يطول مور éducation، كل ما يسخايلني تحت ويبول. حاب نفهم كيفاش مكاتة تسرق من عندك بالزبون، كاتمي تاكس brouillon تاع الميلسون. ضرب الطلة على مجالو لقيت روحي في زمردة، وكنت قاعد السنة ما تكتبش texte كيما دا. اخدك من الراب قاعد تبع الشعبي، الرجمة سيطة اللي فيك يقول لك وين داي زبي. المرة الجاية كي تكلاشي ما تبقاش قدام المرايا، في la course ديما انا لول وانت تجي ورايا. الفرق بين ال inspiration والسرقة ما يعرفوش، وجاي يقلي قوي عليك يا ولدي ملا برهوش. ال track تاعك ما كملتوش ودني خسارة فيك، انا البايرن contre البرسا قاعد نحقر فيك. من كلاشات وفهمت باللي حاب يتفاصى بالسيف، دار لي درمت وفا track الاخر والله غالب في ال beef هذا النيكا السيف. 106.